بنتي جوري، لا تزعلي أبداً. ديا أكيد رح تحتفل بأول عيد للألوان وبكتير حماسة، ورح يكون عيد ألوان ما بينتسى. بعرف منيح إنه أمار مانو جزء منه، بس نحن موجودين معك وكل هالعيلة موجودة معك، وما في حدا له الحق إنه يحرم ديا من أول عيد ألوان. ديا يا روحي، كل عام وانت بألف خير. وهاي اللون. ها؟ يلا تعالوا معي، يلا. تعال خليني اتهلأ. هيك لك هيك. تعالي لقلك، تعي تعي تعي، وين بدك تهربي؟ تعالي. مسكتك. ايه اعطيني شوي. ايوه. منيح هيك ما؟ يلا. ليش في كتير هدوء هون؟ هذا احتفال، بلشوا، شو ناطرين؟ شكرا.